شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا النفاثات في العقد ومن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا اللهم
ختم الورود ختم الكلمات ختم العروس ختم العالمة ختم سورة ياسين ختم سورة الرحمن কিছু করা হচ্ছে আল্লাহ তার বন্ধু বান্ধব তারা মহিম